مرحبا بكم طلاب الخامس الاعدادي، اهلا وسهلا بكم بدرس جديد من دروس اللغة الانجليزية. اليوم عندنا الدرس الاخير ان شاء الله باليونت 5 اللي هو lesson 9 وقطعة دانا's story. هذه قطعة unseen passage، قطعة مطلوبة من عندكم ان شاء الله بالامتحان التحريري، سواء كان الامتحان الشهري أو الامتحان الكورس الثاني، وأيضا تحتوي على موضوع قواعد بسيط وهو موضوع الندم. نجي نشوف هذه القطعة، نتعرف على أهم المعاني اللي جت بها، نحاول نفهم الأحداث اللي جرت بها حتى نكون مستعدين إن شاء الله للإجابة عن الأسئلة اللي ممكن تجينا بالامتحان. دانا's story، قصة دانا الناصر tells teen magazine، تخبر مجلة المراهقين about the worst day of her life، حول أسوأ يوم في حياتها and her biggest regret، وندمها الأكبر. last month يعني في الشهر الماضي، my friend ليلى الفايد صديقتي ليلى الفايد invited me to go to the park for a picnic. دعتني للذهاب معها إلى المنتزه من أجل نزهة أو سفرة. with her family، مع عائلتها. I was really looking forward to it. أنا كنت حقا أتطلع لهذه الرحلة. I was really looking forward to it. أنا حقا كنت أتطلع إلى هذه الرحلة. I always have fun when I'm with Layla. I always have fun يعني أنا دائما أحظى بالمتعة when I'm with ليلى، عندما أكون بصحبة ليلى. and it's always nice to get away from my own family for a change. ودائما الأمر لطيف أو جيد نوعا ما أن أبتعد عن عائلتي كنوع من التغيير. Unfortunately لسوء الحظ my little brother فيصل أخي الصغير فيصل heard about the picnic، سمع حول هذه الرحلة and said he wanted to come too، وقال بأنه يريد أن يأتي أيضا and said he wanted to come too. He's only 9 and he is a bit silly sometimes. He's only 9 يعني هو فقط عمره 9 أعوام. He's a bit silly sometimes، وهو قليلا سخيف في بعض الأحيان، يكون سخيف في بعض الأحيان. For example، على سبيل المثال، he likes pulling Layla's long hair. هو يحب pulling Layla's long hair يعني يسحب شعر ليلى الطويل. And he usually tries to make Layla and me play football with him، ويحاول دائما أن يجعلنا أنا وليلى أن نلعب معه كرة القدم. It can be quite annoying، قد يكون هذا الأمر مزعج تماما. It can be quite annoying for us لنا يعني قصد لدانا وليلى when we just want to chat and listen to music، عندما نكون فقط نحن بحاجة إلى الحديث والاستماع إلى الموسيقى. يعني هم بطبيعتهم كبنات يحبون بهيج نوع من السفرات أن يجلسون فقط يتحدثون يستمعون إلى الموسيقى. أما فيصل فهو يحب الحركة ويحب لعب كرة القدم، وهذه الأشياء لا تعجب دانا وليلى. So when he asked me to take him on the picnic، لذا عندما طلب مني أن أخذه في هذه الرحلة with ليلى مع ليلى، of course I said no. إذن بالطبع أنا قلت لا. and then I didn't think about it again، ولم أفكر في هذا الموضوع مرة أخرى. On the day of the picnic، في يوم الرحلة أو في يوم السفرة، I got up early، استيقظت مبكرا and got my things ready، وحضرت كل أشيائي الخاصة بالسفرة. I had made 2 big cakes، قد صنعت كعكتان كبيرتان
to take with me لكي أخذها معي and I bought fruit and some bottles of lemonade واشتريت أيضا بعض الفاكهة وقارورات أو زجاجات عصير الليمون. ليلى and her family ليلى وعائلتها had agreed to pick me up قد اتفقوا أن يأتوا ويأخذوني at my house من منزلي at 10 o'clock في تمام الساعة 10. at 9:30 يعني في تمام الساعة 9:30. طبعا هذا النوع من التسمية للأوقات بدأ يعني ينترك شوية. الآن أغلب الأجانب يستخدمون كلمة 9:30 ما يستخدمون 9:30. فيصل came into the sitting room أتى فيصل إلى غرفة المعيشة أو غرفة الجلوس with his sports bag مع حقيبته الرياضية. I'm ready to go أنا مستعد للذهاب. he said هو قال. إذن قال الأخت أنا مستعد للذهاب. When's ليلى going to be here متى سوف تكون ليلى هنا. When's ليلى going to be here يعني متى ستكون ليلى هنا متى ستأتي ليلى. I was so angry كنت غاضبة جدا. I didn't answer him أنا لم أجيب عليه and he went to look for mom. إذن ذهب ليبحث عن أمي لأنه رفضت أن تجاوب على هذا الموضوع. A few minutes later يعني بعض لحظات دقائق قليلة my mother came into the sitting room with him. إذن أتت أمي أو حضرت أمي إلى غرفة الجلوس معه. Why can't Faisal go with you? Why can't Faisal go with you? لماذا لا يستطيع فيصل أن يذهب معك؟ She asked هي سألتني يعني الأم سألت ندى. He'll be good this time سوف يتصرف بشكل جيد هذه المرة. I said هي قالت. Sorry mom إذا ندى قالت آسفة يا أمي. I can't take him لا أستطيع أن أخذه. Layla and her family don't have room in the car. Layla and her family don't have room in the car. إذا ليلى وعائلتها ليس لديهم المكان الكافي في سيارتهم لاصطحاب فيصل. I didn't know if this was true. ندى قالت أنا لم أكن أعلم إذا كانت هذه الكذبة اللي اخترعتها الآن حقيقية. لكن it stopped فيصل and my mother arguing with me. إذن هذه الفكرة اللي قالتها ندى ما كانت تعرف هي صدق أو لا لكن هذه الفكرة أوقفت فيصل أخوها الصغير وأمها من المجادلة معها في هذا الموضوع. arguing يعني يجادل. at 10 o'clock في تمام الساعة 10 I heard سمعت the الفايد's car يعني سمعت سيارة عائلة الفايد and ran outside to meet them وركضت إلى الخارج لكي ألتقي بهم. My mother and فيصل never saw that أمي وأخي فيصل لم يروا أبدا بأنه الفايدز were taking 2 cars to the park بأن عائلة الفايد كانوا يأخذون سيارتين إلى المنتزه. And there was plenty of space in both of them that day وكان هنالك الكثير من المجال في سياراتهم في ذلك اليوم. It was fun كان الأمر ممتعا. At the park في المنتزه. To start with لنبدأ ب راح تسولف لنا الآن شنو الأشياء اللي كانت ممتعة لها. Everyone loved my cakes. إذن أول شيء الجميع حب الكعكات اللي سوتها دانا. ليلى and I ليلى ودانا talked for ages about our plans. تحدثنا لمدة طويلة حول خططنا. طبعا كلمة الأيجز هي عصور لكن من تأتي في سياق الكلام بهيك نوع من المحادثات تعني أنه إحنا نتحدث لفترة طويلة جدا. For the future إذا نتحدثوا لفترة طويلة جدا حول مستقبلهم. We played on the swings لعبنا بالأرجوحة and ran about وركضنا في كل مكان. And we played cards ولعبنا الورق أيضا. The weather was perfect. الطقس كان مثالي. Not too hot with a nice
breeze يعني الجو ليس جدا حار مع نسمة لطيفة وجميلة. كلمة breeze يعني نسمة هواء. Suddenly فجأة at 2 o'clock في تمام الساعة 2 everything changed كل شيء تغير. I got a phone call on my mobile تلقيت مكالمة على هاتفي الخلوي. It was my mother كانت أمي. She told me هي أخبرتني that Faisal was in hospital بأن فيصل كان في المستشفى. After I'd left the house بعد مغادرتي للمنزل he had gone out on his bike كان قد خرج إلى الخارج بدراجته without telling her من دون أن يخبرها أي أن يخبر أمه. A car had hit him قد صدمته سيارة. He was unconscious هو كان غائب عن الوعي أو فاقد للوعي. كلمة unconscious طلابنا تركزون لي عليها إن شاء الله من هاي السنة لأن راح تجيكم أيضا بالسادس في السنة القادمة إن شاء الله، وهي كلمة جدا مهمة أتمنى أن تحفظوها من الآن معنى وإملاء. And he had a broken wrist وكان لديه رسغ مكسور. My mother was crying أمي كانت تبكي. The Alfaids drove me straight to the hospital. إذن عائلة الفايد أقلوها أو أوصلوها مباشرة إلى المستشفى. My parents were there already. أبواي كانا هنالك مسبقا. Faisal was still unconscious. إذن فيصل ما زال فاقد للوعي. And he looked very white. وبدأ أبيضا جدا. نقصد هنا بياض البشرة أي تكون شاحبة نوعا ما بسبب قلة أو ضعف الدورة الدموية. There was some blood on his forehead. كان هنالك بعض الدم على جبينه أو على جبهته. And a big cut on his cheek. A big cut هنا نقصد به جرح كبير، وكلمة الكت هنا الجرح يعني جرح بآلة حادة كما يكون جرح في من أثر آلة حادة كسكين أو قطعة زجاج. On his cheek على خده. The doctor told me أخبرني الطبيب that my brother was going to be okay. أخبرني بأن أخي سوف يكون على ما يرام. But I felt terrible. لكن كان لدي إحساس فظيع. My first words to my mom were كلماتي الأولى لأمي كانت I wish I'd taken him to the park. أتمنى لو أنني قد أخذته إلى الحديقة. I wish I hadn't been so selfish. أتمنى لو أنني لم أكن أنانية جدا. هذه هي العبارة طلابنا اللي راح ناخذ من عندها إن شاء الله القاعدة البسيطة في هذه القطعة اللي هي قاعدة الندم. هذه قدامكم هي جملة ندم. I wish I hadn't been so selfish. تتندم وقالت لو أتمنى لو لم أكن أنانية جدا. If only I had listened to you mom. لو أنني فقط كنت قد استمعت لك يا أمي. إن شاء الله راح نشرح لكم القاعدة أيضا راح تعرفون أنه الأدوات اللي راح تستخدم إن شاء الله في الندم هي أداة I wish أو if only. I wish أو if only. Faisal was unconscious for 3 days. إذن فيصل كان غائبا عن الوعي لمدة 3 أيام. We were all sick with worry. كنا جميعا مرضى أو مصابين بمرض القلق. For those 3 days لتلك الأيام 3. But in the end everything was okay. لكن في النهاية كل شيء كان على ما يرام. On the 4th day في اليوم الرابع he woke up and asked for ice cream. في اليوم الرابع هو استيقظ وسأل أو طلب ice cream, sweets الحلويات and lemonade وعصير الليمون.
everyone laughed and the doctor said. الجميع ضحك، يعني ضحكوا على هاي الطلبات لأنه كانوا فرحانين جدا أنه استيقظ. and the doctors وقالوا الأطباء said he could come home باستطاعته الآن أن يذهب إلى المنزل. ليلى came to see him a few days later at home. إذا ليلى صاحبة النزهة أو السفرة أتت لزيارته بعد عدة أو بضعة أيام في المنزل. although his broken wrist was in plaster يعني يقول بالرغم من أنه كان معصمة أو الرسغة مكسور وفي الجبيرة cast he still managed to pull her hair. إذن بالبلاستر كاست هذه هي الجبيرة. he still هو ما زال قادر على manage أن يتدبر to pull her hair. إذن أيضا ما زال يمارس أعماله مع هذه الفتاة في سحب شعرها. هنا تنتهي قصتنا طلابنا الأعزاء، قصة جميلة وبسيطة وسهلة إن شاء الله. راح ناخذ مجموعة من الأسئلة المهمة حول هذه القطعة اللي ممكن تجيكم بالامتحان، ونحل التمارين الموجودة أيضا في كتاب الطالب عليها. بعدين ناخذ شرح مفصل حول القاعدة اللي قدامكم هنا اللي هي قاعدة الريجريتس. أهلا بكم طلابنا. الآن ننتقل إلى أهم الأسئلة اللي ممكن تجينا حول هذه القطعة اللي مرت علينا، قطعة دانا ستوري. طبعا الأسئلة هنا راح تجينا أيضا في أنماطها الثلاثة، ممكن تجينا على شكل فراغات، ممكن تجينا على شكل أسئلة مباشرة، وممكن تجينا على شكل أسئلة صح وخطأ. كل هاي الأنواع الثلاثة أنتم معرضين لها إن شاء الله بالامتحانات الشهرية وامتحانات الكورس. نشوف السؤال الأول، هذا طبعا سؤال فراغات. دانا الناصر tells about the worst day of her life and her biggest regret. من أخبرت دانا حول أسوأ يوم في حياتها وندمها الأكبر. ورد عندنا بالقطعة أنه هي أخبرت شيء ما أو شخص ما كان يحاول يتحدث معها، هي مجلة المراهقين. إذن هي teen magazine. السؤال اللي بعده، Who invited Dana to the park for a picnic? من الذي دعا دانا إلى الحديقة من أجل نزهة؟ من الذي دعا دانا إلى المنتزه أو الحديقة من أجل نزهة؟ مر علينا بالقطعة أن صديقتها ليلى هي التي دعتها. إذن الإجابة راح تكون her friend ليلى الفايد invited her to the park for a picnic. إذن صديقتها ليلى الفايد هي التي دعتها إلى النزهة في المنتزه. السؤال اللي بعده، how old Dana's little brother فيصل is. كم عمر أخ دانا الصغير فيصل؟ عمره كان بالقصة هو 9 سنوات فقط. إذن راح يكون he is 9 years old. السؤال اللي بعده، why Dana said no to her brother when he wanted to go with her to the picnic. لماذا قالت دانا لا to her brother لأخيها when he wanted عندما هو أراد to go with her أن يذهب معها to the picnic إلى الرحلة؟ طبعا الإجابة كانت لأنه كان سخيف نوعا ما وكان مزعج في بعض الأحيان، فالإجابة راح تكون because he can be quite annoying لأنه يستطيع أن يكون مزعج تماما and a bit silly sometimes وسخيفا بعض الأحيان. السؤال اللي بعده، what did Dana make for the picnic. ماذا صنعت دانا من أجل السفرة؟ صنعت هي مثل ما نتذكر طلابنا قطعتان من الحلوى الكعك أو الكيك، قطعتان من الكيك. إذن she made 2 big cakes، صنعت كعكتان كبيرتان to take with her to the picnic من أجل أن تأخذها معها إلى الرحلة. السؤال اللي بعده، Layla and her family had agreed to pick me up at my house at 9 o'clock. Layla and her family، إذا ليلى وعائلتها قد اتفقوا had agreed to pick me up بأن يقلوني من منزلي at my house في تمام الساعة 9. True or false؟ هذا النوع الثاني من الأسئلة طلابنا أو الثالث العفو اللي هو يكون صح وخطأ. إذا صار عندكم أسئلة صح وخطأ، صار عندكم أسئلة مباشرة مثل هاي الأسئلة، وعندكم أسئلة الفراغات. هنا الإجابة صح لو غلط طلابنا؟ خطأ، لأنه هم اتفقوا أن يقلوها في تمام الساعة 10 وليست 9.
السؤال اللي بعده what did Dana tell her mother when she asked her why she can't take her brother. What did Dana tell her mother. ماذا قالت دانا لأمها عندما طلبت منها أو سألتها لماذا لا تستطيع أن تأخذ أخاها معها. هي تحججت بالقطعة طلابنا أنه السيارة مكانها لا يكفي المكان في السيارة. فالإجابة كانت she told her mother that Layla and her family don't have room in their car. She told her mother إذن هي أخبرت أمها that Layla and her family بأن صديقتها ليلى وعائلتها don't have room in their car ليس لديهم مكان في سيارتهم. السؤال اللي بعده what did Dana and Layla do in the park. What did Dana and Layla do in the park. إذن ماذا فعلوا دانا وليلى في المنتزه؟ مثل ما مر علينا بالقصة طلابنا سووا أشياء كثيرة منها التحدث حول المستقبل، الركض، لعب الورق، أكل الكيك وغيرها. خلينا نشوف الإجابة طلابنا. They talked about their plans for the future. إذن تحدثوا حول خططهم من أجل المستقبل. And played on the swing ولعبوا على الأرجوحة. And ran about وركضوا في كل مكان. And played cards ولعبوا الورق. السؤال الآخر who called Dana on her mobile at the park and why. Who called Dana on her mobile at the park and why. إذا من الذي اتصل بدانا على هاتفها المحمول في المنتزه ولماذا؟ مثل ما شفنا بالقطعة طلابنا أنه أمها اتصلت بها حتى تخبرها أن أخوها قد تعرض لحادث وهو في المستشفى الآن. إذن الإجابة حتكون her mother called her. أمها اتصلت بها on the mobile على الهاتف to tell her that her brother was in the hospital. بأن أخاها كان في المستشفى. سؤال آخر what happened to فيصل. ما الذي حدث أو حصل لفيصل. فيصل مثل ما شفنا بالقطعة تعرض إلى حادث سيارة وهو يلعب في الدراجة. إذن الإجابة حتكون a car had hit him. قد صدمته سيارة while he was playing in his bike. أثناء ما كان يلعب في دراجته الهوائية and broke his wrist وكسر رسغه. السؤال اللي بعده for how long فيصل was unconscious. إذن ما هي المدة التي استغرقها فيصل وهو غائب عن الوعي، فاقد للوعي أو في غيبوبة. في القطعة جبنا طلابنا 3 أيام لا تنسوها. إذن he was unconscious for 3 days. السؤال الأخير اللي راح ناخذه اليوم what did فيصل ask for when he woke up. إذن ماذا طلب فيصل عندما استيقظ من الغيبوبة؟ مثل ما مر علينا بالقطعة طلابنا أنه أول ما استيقظ خطر بباله أنه يريد الآيس كريم والحلويات وعصير الليمون. إذن الإجابة راح تكون he asked for ice cream, sweets and lemonade. حلويات and lemonade. لهنا طلابنا هاي الأسئلة 12 هي تعتبر أكثر الأسئلة المهمة اللي ممكن أن تجيكم بالامتحان. أتمنى تركزون عليها وتحفظوها قدر المستطاع. هسه راح ننتقل وياكم إلى حل التمارين اللي موجودة حول هذه القطعة. ننتقل الآن طلابنا إلى الأكتيفيتي بوك ونشوف أهم التمارين حول قطعة دانا's story lesson 9. عندنا تمرين A تمرين مرادفات مهم. read the article on the student's book يعني اقرأ المقال في كتاب الطالب page 64 صفحة 64 and 65 صفحة 65 again مرة أخرى and match the words and the phrases to their meanings. وطابق بين هذه الكلمات اللي موجودة في العمود اليسار مع العبارات اللي موجودة في العمود اليمين. هذا النوع من الأسئلة طلابنا أسئلة التوصيلات احنا نسميه أسئلة مهمة جدا تنتبهون عليها في مرحلة الخامس الاعدادي اللي راح تكون سؤال ثابت جدا ومهم جدا بالامتحان الوزاري السنة القادمة إن شاء الله في الصف السادس. نجي نشوف الآن عندنا على اليسار كلمات. هذه الكلمات أكو إلها عبارات توافقها أو تطابقها في المعنى أو تكملها في الكلام. نجي على الكلمة الأولى اللي هي البيكنيك معناها نزهة. البيكنيك تفرق عن الرحلة أو السفرة بأنه هي نزهة قصيرة لوقت قصير غالبا ما تكون لتناول وجبة طعام في الهواء الطلق أو في الحدائق. إذا كلمة البيكنيك المرادف إلها هو راح يكون هي الميل outside يعني أن تتناول وجبة في الخارج.
تتناول وجبة في الخارج. الكلمة اللي بعدها كلمة الانوينج اللي هي المزعج، هذه راح يكون مرادف للديفيكولت او الكوزنج ترابل. اذا الشخص من يكون مزعج يعني هو شخص صعب المراس بطبعه ويسبب المشاكل. الكلمة اللي بعدها هي الشات الدردشة او المحادثة. ناخذ الكلمة المطابقة لها اللي هي I talk in a friendly way، هو التحدث بطريقة ودودة. رقم 4 room in a car. هذا لا يعني أن هذه غرفة في سيارة، لا، وإنما مجال في سيارة. كعبارة أخرى تطابق هذا المعنى هي العبارة دي اللي هو السبيس، الفضاء أو الفراغ، space. النقطة الخامسة argue. هذه الكلمة جت أيضا في القطعة، يعني المجادلة، شخص يجادل. argue هنا هي disagree fight with words، انه شخص ما يتفق وياك في معنى معين او في كلام معين ويظل يتحارب وياك بالكلمات، انت تقول كلمة هو يعطيك كلمة اخرى، هذه تسمى المجادلة. الكلمة اللي بعدها هي to start with. هذه العبارة مرت علينا لما كانت دانا تحاول تنطينا النقاط اللي سوتها او اللي مرت بها اثناء هذه النزهة. العبارة الاخرى المطابقة لها هي A at the beginning، في البداية، اذا هي تنطي نفس المعنى. نقطة رقم 7 for ages، قلنا هذه المعنى الحرفي هي لعصور من الزمن، لكن من تجي في سياق الكلام الاعتيادي تنطي معنى for a long time. for a long time لفترة طويلة. النقطة رقم 8 البريز، قلنا هي نسمة الهواء اللطيفة، تنطي معنى الأف اللي هي الجنتل ويند، الرياح اللطيفة. نجي على النقطة التاسعة unconscious يعني فاقد للوعي. المرادف إلها بالمعنى هي not awake، يعني شخص غير مستيقظ. not awake غير مستيقظ. الكلمة الأخيرة اللي هي selfish الأناني، يعني أناني، المعنى اللي هي only thinking about yourself، الشخص اللي يفكر في نفسه فقط هو الأناني أو السيلفش. إذن طلابنا لازم تنتبهون لهذا النمط من الأسئلة اللي هو نمط التوصيلات، نمط مهم جدا، إن شاء الله تكونون فهمتوا هذا النوع من السؤال. تمرين آخر عندنا هو تمرين B، هذا تمرين أسئلة مباشرة مثل ما أخذنا قبل لحظات حول هذه القطعة. عندنا السؤال الأول in which two ways does Faisal sometimes annoy Dana and Layla؟ in which two ways يعني بأي طريقتين كان فيصل في بعض الأحيان يزعج دانا وليلى. مرت علينا بالقطعة أنه كان يزعجهم عن طريق جر شعر ليلى أو أن يدعوهم دائما للعب كرة القدم معه في حين هم بنات ما يحبون يلعبون كرة القدم. إذن he pulls Layla's long hair and he wants the girls to play football with him when they want to talk to each other. إذن هو كان يسحب شعر ليلى الطويل and he wants وهو يريد the girls to play football، بين الفتيات يلعبون مع كرة القدم when they want to talk to each other، عندما هم فقط يريدون أن يتحدثون مع بعضهم. السؤال الآخر what food and drink did Dana take with her for the picnic؟ ما هو الطعام والشراب الذي أخذته دانا معها إلى هذه النزهة؟ She took 2 cakes، إذن هي أخذ قطعتها من الكيك and fruit وفاكهة and bottles of lemonade، قلنا وقوارير أو زجاجات الليمون. What lie did Dana tell her mother؟ ما هي الكذبة التي أخبرت دانا أمها؟ شنو هي الكذبة أو الكذبة التي قالتها دانا لأمها؟ She told her mother، هي أخبرت أمها that there wasn't a room in Layla's family's car for Faisal، لأنه لم يكن هنالك أي مجال في سيارة عائلة ليلى لأخيها فيصل. هذه هي الكذبة اللي أطلقتها دانا على أمها حتى ما تخلي أخوها يجي وياها. السؤال اللي بعده how did Dana find out about Faisal's accident؟ How did Dana find out about Faisal's accident؟ يعني كيف اكتشفت أو عرفت دانا حول حادث أخيها فيصل؟ Her mother told her on the phone، إذن أمها أخبرتها بهذا الحادث عن طريق الهاتف. Her mother told her on the phone. السؤال اللي بعده how did the accident happen؟ كيف حدث هذا الحادث؟ How did the accident happen؟ He was playing in his bike، يعني فيصل كان يلعب في دراجته الهوائية outside في الخارج and a car hit him، وصدمته سيارة. السؤال اللي بعده how did Dana feel when she saw her brother in hospital؟
كيف شعرت دانا عندما رأت أخاها في المستشفى؟ She felt terrible. هي شعرت بإحساس فظيع. شعرت بإحساس فظيع لأن كانت تلوم نفسها على اللي جرى. السؤال اللي بعده what did she wish؟ ماذا تمنت دانا في هذه اللحظة؟ She wished that she hadn't been so selfish. She wished that she hadn't been so selfish. تمنت هي لو لم تكن أنانية جدا and took him with her to the park. وأخذته معها إلى الحديقة. السؤال الثامن how did everyone know that Faisal was better on the fourth day? How did everyone know Faisal was better on the fourth day? كيف عرف الجميع أن فيصل أصبح أفضل في اليوم الرابع؟ Because he asked for ice cream, sweets and lemonade. لأنه سأل أو طلب آيس كريم وبعض الحلويات وعصير الليمون حال استيقاظه فعرفوا أنه بصحة جيدة. هذه التمارين أغلبها طلابنا المهمة حول هذه القطعة. تنتبهون على هذه التمارين أيضا الأسئلة المباشرة أيضا ممكن تجيكم من عندها بالامتحان تركزون عليها إن شاء الله. بقى لنا طلابنا الأعزاء القاعدة قاعدة الندم راح نأخذها إن شاء الله بالتفصيل الآن. طلبتنا الأعزاء الآن ننتقل إلى القاعدة اللي قلنا لكم عليها مسبقا المضافة إلى هذا اللسن اللي هو قطعة قصة دانا. عندنا قاعدة بسيطة جدا هي قاعدة الندم. الندم تجي أيضا في الامتحانات سواء كانت الامتحانات الشهرية أو الامتحانات الكورس النهائي، لكن الشرح هنا راح يكون أتمنى من طلابنا أن يركزون جدا عليه لأن هذا الموضوع إن شاء الله أيضا راح تأخذوه بالسادس في السنة القادمة وراح يكون موضوع مهم إن شاء الله في السادس، فأتمنى تنتبهون. حتى نسوي جملة ندم طلابنا الأعزاء راح نحتاج أدوات. الأداتان اللي راح نستخدمها هنا لعمل جملة الندم هي الأداة I wish أو ال if only. ال I wish أو ال if only. أي وحدة من هاي الأداة أنت حر في اختيارها أثناء الحل. إذا ما حددك بالسؤال أن تستخدم وحدة من عندها، يعني يطلب فقط من عندك regret، نقول لك فقط حول هذه الجملة إلى regret إلى ندم، أنت تكون حر في اختيار الأداة. لكن إذا حددك بوحدة يعني يقول لك regret use I wish أو regret use if only، فأنت هنا راح تكون محدد في اختيارها. خلينا نحاول نشوف لنا طريقة سهلة نحفظ بها قاعدة الندم حتى ما نقدر ننساها. الأدوات هذه هي أساس راح تكون في بداية الجملة، فهاي إن شاء الله ما تنسي. كل اللي راح يضاف للقاعدة بعد هاي الأدوات هو زمن واحد من أزمنة اللغة الإنجليزية اللي هو زمن الماضي التام. زمن الماضي التام. فالقاعدة بكل بساطة هي إما I wish أو if only زائدا ال past perfect. ال past perfect. بعدين نعود نفتح ال past perfect إلى أجزاء القاعدة مالته الأساسية، لكن بشكل عام حفظوها طلاب بهذه الصيغة حتى ما تنسون أبد قاعدة الندم. أبد ما تنسون إن شاء الله قاعدة الندم. الآن خلينا نجي ناخذها للقاعدة بالتفصيل. راح ناخذ طلابنا فقط حالتين، حالة الإثبات إن شاء الله وحالة النفي. فقط أنه إحنا شخص يتندم في الإثبات أو النفي. بالسؤال أنتم راح تأخذوها بهذه الفترة. القاعدة راح تكون بالتفصيل كالآتي: إما ال if only أو ال I wish زائدا السبجكت اللي هو الفاعل زائدا الهاد زائدا التصريف الثالث للفعل زائدا التكملة. هذه هي قاعدة الماضي التام اللي مرت علينا في سنين سابقة وهذه السنة وإن شاء الله بالسادس هم راح تأخذون عليها قواعد كثيرة اللي هي الماضي التام. ننتبه طلابنا أنه في زمن الماضي التام سواء كان ماضي تام أو مضارع تام دائما راح نتعامل ويا التصريف الثالث للفعل. بعض الطلبة قد يحفظون القاعدة كلها وما عندهم أي إشكال في كتابة الجمل، لكن من يوصلون للتصريف الثالث يخطئون في تحويله. فأنا أطلب منكم طلابنا جهد إضافي في محاولة السيطرة على تصاريف الأفعال خصوصا الأفعال الشاذة. نأخذ أمثلة الآن على جمل لندم في حالة الإثبات. المثال الأول عندنا I wish I had studied harder. I wish I had studied harder. هنا تشوفون جملة مثبتة بدون النوت تستخدم مثلا في هذه الجملة عندما هناك شخص لم ينجح في الامتحانات فيتمنى لو أنه درس بجد أكثر. يتمنى لو أنه درس بجد أكثر. جملة أخرى If only I had fastened my seat belt. If only I had fastened my seat belt. لو أنني فقط ربطت حزام الأمان الخاص بي. هنا أنا شخص ممكن يكون مسوي حادث ويتمنى أنه فقط لو رابط حزام الأمان كان ما ممكن أن يتعرض إلى هذا الحادث أو يتأذى بشكل كبير. نشوف حالة النفي طلابنا.
القاعدة الأساسية راح تكون في حالة النفي هي نفسها الآي وش أو الإف أونلي زائد السبجكت زائد الهاد، راح يضاف فقط النوت إلها مثل ما كنا نضيفه في زمن الماضي التام في حالة الاعتيادية، فقط النوت يجي بعد الهاد، أيضا بعدين التصريف الثالث ثم التكملة. ناخذ أمثلة على حالة الندم في حالة النفي. راح نشوف مثال أول I wish I hadn't eaten so much food. I wish I hadn't eaten so much food. هنا الشخص يتمنى أنه لم يأكل الكثير من الطعام، ممكن يكون مريض، ممكن يكون في المستشفى الآن بسبب الطعام الكثير اللي أكله، فيتمنى له أنه لم يأكل. إذا حالات التمني إما نتمنى أن نكون قد فعلنا شيء لأن تجد نتائج سيئة، أو لم نفعل شيء حتى لا نحصل على نتائج سيئة. التمني دائما يكون عكسي وراح ناخذه بعد لحظات. مثال آخر If only I hadn't driven so fast. If only I hadn't driven so fast. لو أنني لم أقود بسرعة كبيرة. هذا شخص ممكن يكون مسوي حادث ويتمنى أنه لم يكن يقود بسرعة كبيرة. اللي يهمنا طلابنا كالعادة هو النمط الامتحاني. شلون راح يجيني هذا الموضوع بالامتحان، شنو شكل السؤال وشلون أجاوب عليه. لازم نعرف أشياء أساسية في البداية. بالامتحان إذا يعطيك جملة مثبتة ويطلب عمل جملة ندم، لازم تحل بصيغة النفي وفق القاعدة. أما إذا انطاك جملة منفية فتحل وفق قاعدة الإثبات. يعني إذا انطاك جملة مثبتة بالسؤال لازم تحل بصيغة النفي، لازم تحل قاعدة اللي أخذناها قبل لحظات بصيغة النفي. أما إذا كان السؤال بجملة منفية فلازم تحل بقاعدة الإثبات. يعني الحالة عندك عكسية، الحالة عندك عزيزي الطالب عكسية. ليش الحالة عكسية؟ لأنه الإنسان بالحالة الاعتيادية دائما الندم هو تمني عكس الأحداث اللي صارت. يعني الشخص من يسوي شغلة ويتندم عليها يتمنى له العكس مالها يصير. فإذا كان اللي صاير هو مثبت فرح نتمنى أنه لم يصير فرح يكون نفي، وإذا كان اللي صار شيء منفي يعني لم يحدث فرح نتمنى أنه لو حدث. فلازم تنتبه على هاي الحالة، أنه بالامتحان من تشوف الجملة مثبتة تحل بقاعدة النفي للندم، وإذا شفتها منفية تحل بقاعدة الإثبات. نشوف شكل السؤال بالامتحان شلون يجيكم. مثلا هذا السؤال I ate too much food. أنا أكلت الكثير من الطعام. I'm very sick now. أنا مريض جدا الآن. ممكن يجيك بالامتحان فقط هاي الصيغة regret. هذه الكلمة كلش كافية، تعرف أنه يحتاج منك أن تصيغ جملة نفي حسب القاعدتين اللي أخذناها في الإثبات والنفي. لكن ممكن يجيب لك use I wish for regret. هنا حددك بوحدة من الأدوات، فأنت بالامتحان لازم تجاوب بها، لازم تجاوب بالآي وش. حتى نحل هذا السؤال راح نشوف انه احنا لازم نطبق القاعده. subject الاي وش العفو اول شيء، بعدين السبجكت، بعدين الهاد زائدا النفي. يعني حلينا بقاعده النفي. ليش حلينا بقاعده النفي؟ لان هذه الجمله الاساسيه تشوفوها لحد النقطه طلابنا، هذه الجمله الاساسيه جمله مثبته، انه شخص اكو حدث حقيقي حصل مثبت انه اكل الكثير من الطعام، فحتى يتندم لازم يتندم بالنفي، يعني يتمنى انه لم ياكل، لم تحصل هذه الحاله، فتصير I wish I hadn't eaten too much food. ننتبه هنا طلابنا انه الايت التصريف الثاني للفعل تحول الى تصريف ثالث وهذا شاذ، فهنا لازم تحفظوا لي الافعال الشاذه او تحاولون تسيطرون عليها قدر الامكان، وتضيف النوت في حاله النفي. ناخذ مثال آخر I didn't study for the exam. الحالة اللي وقعت اللي راح يحصل عليها الندم انه شخص لم يدرس للامتحان، لم يدرس للامتحان. Unfortunately لسوء الحظ I didn't pass. لسوء الحظ لم أعبر الامتحان. ويريد من عندنا regret، يريد من عندنا حالة ندم. من تشوف هنا النفي عزيزي الطالب لازم تحل بحالة الإثبات. تتمنى لو أنت درست، لو كانت الدراسة هي شيء مثبت وحقيقي، فتكون الحل if only I had studied for the exam. If only I had studied for the exam. وأيضا ننتبه على الفعل تحول إلى التصريف الثالث، تحول إلى التصريف الثالث. الآن راح نعطيكم مجموعة أسئلة، أخذوا وقت بسيط في التفكير بها. راح أعطيكم ثواني معدودة، إذا حسيتوا تحتاجون وقت أكثر أيضا ممكن توقفون الفيديو وتحلوها حتى نشوف درجة فهمكم لهذا الموضوع. اختبر نفسك عزيزي الطالب. شوف المثال الأول. You don't know how to drive. You don't know how to drive. أنت لا تعرف أو لا تعلم كيف تقود. You lost the race. أنت خسرت السباق. أريد هسه جملة ندم.
الحل راح يكون I wish I had known how to drive. I wish I had known how to drive. أتمنى لو أنني أعلم أو أعرف كيف أقود. هنا انتبهوا طلابنا، حلينا بقاعدة الإثبات للندم. ليش؟ لأنه الجملة الأساسية كانت منفية. الجملة الأساسية كانت منفية، والفعل إنه تحول إلى known، إلى التصريف الثالث. نأخذ مثال آخر أيضا طلابنا، أخذوا وقتكم في التفكير به وأتمنى تحلوا بكل سهولة. You were very fast. You were very fast. أنت كنت سريع جدا. You missed the stop sign. You missed the stop sign. أنت فوتت أو فاتتك قطعة أو علامة التوقف، يعني شاتك علامة التوقف كان المفروض تتوقف بها، بسبب أنه أنت كنت سريع جدا ما شفت هاي العلامة وعبرتها، فأنت معرض الآن لأن تحصل على مخالفة. يريد من عندك هنا أيضا regret. الحل راح يكون if only I hadn't been so fast. If only I hadn't been so fast. إذن على هيك حال الإنسان شلون راح يتندم؟ يقول لو أنني فقط لم أكن سريعا جدا. لم أكن سريعا جدا. ننتبه على شغلتين طلابنا، أعيدكم يعني المرة الأخيرة قبل نهاية المحاضرة، أنه من تشوف الجملة مثبتة، الجملة مثبتة لازم تحل بالنفي. لازم تحل بالنفي، والفعل الأساسي للجملة اللي هو الوير تحول إلى التصريف الثالث البن. عادة النفي يكون الحد النقطة هي الجملة المثبتة اللي أنت تشتغل عليها، واللي بعدها راح يكون مجرد تكملة يهمل عند الحل. يهمل عند الحل. هذا الموضوع طلابنا موضوع جدا سهل وبسيط، أتمنى تكون فهمتوه. اللي عنده أي استفسار، اللي عنده أي سؤال، ممكن أن يراسل الصفحة وإحنا نكون سعيدين في الإجابة. أتمنى أنه تركزون عليه بشكل جدا كبير حتى تستفادون منه إن شاء الله في السنة القادمة في السادس.